كنتكلموا على الشعر والاهميه ديالو بطبيعه الحال كيفاش ممكن نحافظوا عليه. قلتي اهم المشاكل اللي كتكون دابا هي تساقط ديال الشعر. التساقط ديال الشعر هنا الا جينا نشوفوا كمشكل، امتى كيكون مشكل وامتى السيده او الرجل كذلك انه يلجأ المختص وخاصو يقول لا راه ماشي حاجه طبيعيه، حيت بعض الناس كنقولوا عادي يطيح شويه الشعر ولا هذا. تساقط الشعر اول حاجه خصنا نفرقوا فيها واش هو حاد ولا مزمن، واش هو بلاصه وحده ولا الشعر كامل، واش كاين تغير في المنطقه اللي فيها تساقط الشعر. معناته مثلا في تساقط الشعر كاين تساقط الشعر اللي بغينا نهضروا عليهم بطريقه اون فادير بسيطه. غنقولوا تساقط الشعر الاكثر معروف عند الناس وتساقط الشعر المرضيه. اللي اكثر معروف عند الناس هما جوج، هو تساقط الشعر الموسمي اللي هو تساقط الشعر في الخريف وفي الربيع، وكيكون سببه تغير في الهرمونات والتفاعل مع اشعه الشمس ديال الجسم ديالنا. ممتاز. دوك كيتوقفوا واحد افرازات ديال واحد الهرمونات معينه في الخريف وكيبدا الشعر كينتحر. باش نفهموا كيفاش الشعر كيطيح خصنا نفهموا الشعر كيفاش كيعيش. الشعر كيعيش في 3 مراحل عمريه، مرحله النمو، مرحله الثبوت، ومرحله السقوط. وهذه المرحله العمريه ولا لو سيكل بيلير ولا الدوره الحياتيه ديال الزغبه كتعيش عند المراه مثلا ما بين 5 سنين حتى 6 سنين. دوك كل زغبه مسارها ولا مصيرها هو انها غتموت. نعم. كتحيا باش تموت. ولكن في هذا المسار ديالها كتقدر تطاهد بواحد الحوايج ولا واحد العوامل اضافيه اللي يقدروا يخليوها تموت دغيا. دونك كتولي نمو وكتمشي لمرحله السقوط. صح. المغالطه اللي عند الناس انه الشعر بحال ما خصوش يطيح. الشعر خصو يطيح لان في الراس ديالنا عندنا تقريبا واحد 83 حتى 85% ديال الزغب في مرحله النمو. واحد 3 حتى 6% في مرحله الروبو ولا مرحله السبات، وواحد ونبغي 13 حتى 15% في مرحله السقوط. دوك النورمال حنا كاطباء جلد كنقولوا ما بين 50 حتى 100 زغبه راه عادي. دونك راه هذاك كيطيح باش الاخر ينوض في بلاصتو. صح. الناس اللي ما كيمشطوش شعرهم مثلا كل نهار كيقول لك متى يمشط من الحمام وكيطيح ليه كبه ديال الشعر، وراه كبه الشعر نورمال لان هذيك 50 اللي قلنا في النهار ضربها في 7 راه نورمال يطيح لك بزاف. دوك نتعلموا نمشطوا شعرنا كل نهار باش نقيموا تساقط الشعر واش مرضي ولا عادي. صح. فاش كيجي الخريف كيكون ولا كيف ما قلنا الربيع ولا الخريف كيكون واحد تساقط الشعر اللي كيتسمى موسمي، هو اون بريفاسيون ولا حرمان ديال هرمونات معينه وكيبدا الشعر كيطيح. كيخلف غير بمرافقه الطبيب باننا نعطي واحد المواد مغذيه اللي هما فيتامينات ولي اسيد اميني مكونات للشعر ديالنا. لان فاش كنقولوا اسيد اميني لا كيراتين اللي هي مكونه للشعر اساسها بروتين، وهذوك البروتين اساسه دي اسيد اميني. دونك حنا ما كنعطيوش واحد الادويه اللي تكثر من تساقط الشعر، وهذه مغالطه كبيره كيديروها الناس. كيمشيو لذاك الدواء اللي معروف تينوض الشعر كيقول لك كيطيح نبدا نوضو، ولا فاش كتجي تنوضو كطيحو اكثر. دونك ضروري استشاره الطبيب باش يتعرف واش هذاك موسمي ولا مرضي. فاش كيكون موسمي كتكون غير مرافقه او بودو 3 موا كيتحل المشكل. الا كان مرضي راه اكتشاف هذاك المرض في ديك المرحله. وفي المرضي كاين انواع، كاين ما يسمى بتساقط الشعر التفاعلي او لي فليفيوم تيلوجين، هو مشكل كان عندك في الشعر 3 شهور حتى 6 شهور من قبل، ومن بعد الشعره دخلت في مرحله الانتحار. وهنا كيتسمى تساقط الشعر التفاعلي. هذيك اللي كدير غير يديك بحال كتجر معاك كبه الشعر كتولي بحال كطيح الشعر. وهذه فيها اسباب متعدده، ولاده، حمل قبل، مرضى، نعسه في السبيطار، فتحه، توتر، حزن مثلا، اكتئاب ولا شي حاجه دازت عليك 3 شهور 6 شهور قبل. الناس ما كيحطوش ديك المقارنه ديال هذاك هو المشكل، حيت بالنسبه لي هذاك شي فات. مي الزغبه كتعقل وعندها واحد المرحله حياتيه، دونك ديك الساعه تكريسات من دابا يلاه طاحت. ونزيدوا عليهم مشكل هذا مشكل العام ولا مشكل هذه عامين هو كوفيد. حتى كوفيد الناس اللي دوزوه مثلا 3 موا افون حنا كنلاحظوا دابا مي هذيك غير بحال تقول اون اكسبيريونس كلينيك، سا فدير سي سكون فوا او كابيني، انه الناس اللي دوزوا كوفيد مثلا بحال دابا نقولوا نهار واحد في الشهر ابارتيغ دو نهار 30 في الشهر كيبدا يطيح لهم الشعر. نعم. وكيبدا هذاك تساقط الشعر حاد فريمون، واحد تساقط الشعر اللي هو تفاعلي ولكن تفاعلي بواحد النسبه كثيره. كيف ما كيقولوا لي لي باسونت اون جينيرال العيالات كيقول لك كيطيح لي شعري بحال السبيب، يعني ما بقاش مشدود ولا تيطيح وكيطيح كبات بجره واحده. وهنا حتى هو تيتسمى تساقط شعر تفاعلي، كنرافقوه باش يقدر يخرج من الازمه اللي هو داز منها. ممتاز. الوغ تساقطات الشعر هذه كيف ما قلنا الاكثر انتشارا، كاين تزيد عليهم تساقط الشعر الهرموني الجيني، وهذا يهم الفئتين كذلك بحال السابقين اللي هما العيالات والرجال. والهرموني الجيني معناته اشنو؟ معناته ماشي عندي الهرمونات زايدين، معناته عندي تفاعل مستقبلات هرمونيه خدتهم بطريقه وراثيه من جدادي ومن والديا، تتفاعل بطريقه
نقولوا اكثر من القياس مع الهرمونات اللي عندي. اش من هرمونات الذكريه. دونك هذيك المرحله الحياتيه اللي كان نمو سبات سقوط ولات نمو سقوط نمو سقوط نمو سقوط. دونك المده كانت 5 سنين ولات عام ونص. دونك الدورات الحياتيه اللي نهار كانت زادوا حتى كان نهار نموتوا اللي هما 25 دوره حياتيه عند كل زغبه عندنا في شعرنا، ولات هذيك 25 موكوله دغيا. دونك كيولي في 30 35 حتى 40 تنصلاعوا. الوغ الشوز اللي كنا كنشوفوها شحال هذه في الستينات عند الناس. علاش؟ لانه دابا ولاد الزغبه مضطهده، ولات كتعيش واحد المأساة قبل ما توصل. يعني السشوارات، لا بوليسيون، قله الماكله، قله النعاس، كثرت ستريس، الماكله اللي كناكلوا ما مغذياش بزاف، المواد الكيماويه اللي كنديروا لها بعض المرات بلا ما كنعرفوا. الشيء كله خلى ديك الزغبه واقفه على سبه. دونك فاش كيجي العامل الهرموني اللي هو البلوغ، من ديك الساعه ولينا كنشوفوا دابا الصلع الهرموني جيني كيبان عند وليدات في 17 عام 18 عام. الوغ شحال هذه مثلا جدودهم صلعوا على 60 عام. شحال هذيك كنا كنقولوا الصلوعيه ديال 60 عام عاديه، حتى حاجه ما عاديه. داكشي علاش كاينين الناس باقي عندهم الشعر وناس ما عندهمش الشعر. هادوك الناس مرضي سميتو هرموني جيني او ما يسمى بالصلع. كلمه صلع كتصدم لان الناس كيسحبونا فاش كنقولوا الصلع راه غير صلع. الصلع هو بالفرنسيه لا لوبيسي، معناته حنا عندنا نقصان الشعر. دونك كلمه صلع عندنا هو نقصان الشعر اللي كيكون سببه هرموني بكثره تفاعل الهرمونات للنوع الذكري مع الريسبتور ولا المستقبلات الهرمونيه في جدرة الزغبه. نعم، غنرجع معك باش نسولك على الهرمونات الذكريه. ملي كنسمعوا الهرمونات الذكريه كنقولوا الشعر يكون زايد، لان بزاف النساء مثلا عندهم زياده او هرمونات ذكريه اكثر كنشوفوا ان عندهم الشعر على مستودات بالزايد، ماشي بالعكس. ملي تنتكلموا سولتك قبل ملي كنقولوا هرمونات ذكريه وغيرها كنقولوا ان غيكون زياده في الشعر. سي فغي على مناطق من الذات. واش الشعر هذا كيكون استثناء؟ نعم. الوغ اللي خصنا نفهموا فاش كنقولوا مستقبلات هرمونيه، هو ديك المستقبلات الهرمونيه كاينه في مناطق معينه. بحال مثلا فاش كيجي البلوغ كيبان عندنا الزغب في شعر العناف، تحت الابطين، وفي اللحيه عند الراجل. دونك هادوك كيتسماو اندروجينو ديبوندونت. سا فدير سي دي ريسبتور اللي الا ما كانش الهرمون الذكري ما ينوضوش. هكاك داكور. وكاين دي زوندروجينو سونسيبل. اشنو اندروجينو سونسيبل؟ لي ريسبتور. حنا كندور دابا على المستقبلات. كاين مستقبلات اللي هما الهرمون الذكري اللي كيحل لهم الموتور وكيخليهم يخدموا، وكاين المستقبلات اللي الهرمون الذكري تيرجعهم حساسين ليه. فوالا سيدي ربي عطينا هذوك المستقبلات الهرمونيه الحساسه كاينه في القدام ديال الشعر وفي لي غولف. دونك فاش كيكون الهرمون الذكري، احنا دابا قلنا طالع في الصلع الهرموني الجيني ماشي بالضروره يكون الهرمون الذكري طالع، لانهم حساسين بحال تقولي مخدمين مغناطيس كيجرهم فين ما كانوا. صح. اما الاخرى خاص لا دوز تكون كبيره باش يشد بلاصتو باش يخدم الموتور. دونك فاش كيكون عندي لي زوندروجينو سونسيبل او الحساسين للهرمون الذكري، هنا كيعطيني فقدان الشعر. وهذا الشيء على الصلع الهرموني الجيني كاين غير في القدام. بزاف الناس كيتسالوا كيقولوا عليه شعر علاش القدام كيمشي واللور ما كيمشيش. غنبغيو نتصوروا هاد لي ريسبتور اللي هضرنا عليهم ولا المستقبلات اللي كاينين في جدر الزغبه بحال شي كراسه. هادوك الكراسه كيجي الهرمون الذكري كيدخل في بلاصتو في الكرسي. قلنا سوا هذاك الريسبتور ولا المستقبل راه حساس، دونك الهرمون الذكري غيسارع في انتهاء عمر الزغبه، ولا راه هو المشجع على نمو الزغبه. داكشي علاش الزغب كينوض في بلايص اللي حنا ما باغينوش وما كينوضش في بلايص اللي حنا باغيين. صح. الوغ هذاك البلاصه ولا هذاك الكرسي اللي قلنا قبل فاش كيجلس هذاك الهرمون الذكري كيحل واحد الساروت. هذاك الساروت واحد الانزيم اللي كيحولوا من هرمون اناكتيف ولا تيدور ليبر الهرمون اللي هو اكتيف. واحد الانزيم سميتو لو ديهيدرو تستوستيرون. باش يتحول هذيك ل 5 الفا ريدكتاز، واحد الانزيم كيحول هذاك التستوستيرون لديهيدرو تستوستيرون ولا لا فورم اكتيف. سيدي ربي ما عطيناش داك الانزيم في الزغب اللوراني، وخا جلستيهم تستوستيرون تاعي ما يدخلش باب مسدود. داكشي علاش فاش كتكون زراعه الشعر كنجيبوا الزغب اللوراني نديروه لقدام وما كيطيحش. دونك هادو هما كيفاش تيخدم الهرمون الذكري على تساقط الشعر الهرموني الجيني، على ما كيأثرش على الزغب اللوراني. والحاجه المغالطه اللي عند بزاف الناس كاع اللي عندهم صلع الهرمون الجيني كيقول لك لا انا واقيلا عندي خلل في الهرمونات. هاد خلل في الهرمونات ما كنتاكدوا منها حتى كنديروا جوج حوايج. هو امراه مثلا اللي عندها خلل في الدوره الشهريه، هو امراه اللي عندها الحبوب عندها واحد لوبيزيتي ولا واحد الغلظ اللي هو بلا ما كتاكل وما كتحركش والكرش غدا وكتكبر، خشونه في الصوت بعض المرات. دونك هادو كلهم كيتسموا العلامات ديال ليبر اندروجيني. فاش كيكونوا هاد العلامات كثره الهرمون الذكري، الطبيب ديال الامراض الجلديه كيطلب لك جوج حوايج. الشعر كيكون في بلايص اللي هما الذكوريه. الوغ غير داك الشعر كاين فيه حتى هو جوج حوايج. كاين الشعر اللي هو انسان مزغب دو ناتور، وكاين الانسان اللي يتزغب مع الوقت. دونك مثلا بنيته عندها 5 سنين 6 سنين راه مازال كاع ما عندها الهرمونات. دونك هذيك الساعه ما كنقولوش راه هذاك هرمون خلل هرموني، هذيك زغب ديال سيدي ربي مزيغبه كيف ما كنقولوا صغيورين.
دونك فاش كيوصل المرحله ديال البلوغ وكيبداو يبان لنا داك الزغب بلاصات كينقص فيهم بلاصات كيدير، وإلا كان مرافق بعلامات اللي قلنا ديال كثره الهرمون الذكري، طبيب الامراض الجلديه بالنسبه للمراه كيطلب جوج حوايج. الاولى كيمشي يقلب على المبيض بما انه هو الغده المفرزه للهرمونات الانثويه بنسبه كثيره. الا كان عندنا مرات تكيس المبيض او وجود كيست في المبيض، ولا بعض المرات كيكون حتى واحد الغده فوق الكلوه ما يسمى الغده الكظريه او السوغينال كتفرز الهرمون الذكري عند المراه. دونك هذاك ليكيليبر ما بين الهرمونات الانثويه والهرمون الذكري الا كان مرون، الخدمه المبيض كتكون مرونه. وهنا كيكون خلل في الدوره الشهريه. اول حاجه كنديروا هي التقليبات ديال المبيض عن طريق التلفازه او ليكوغرافي بار لو جينيكولوج ولا لو راديولوج، ومن بعد كنمشيو نشوفوا واش هذاك المبيض خدام مزيان شكلا واش ما ينتجه، علاش كنمشيو نقلبوا على تحليلات الهرمونات. دونك ما كنديروهمش سيستيماتيكمون بور دو ريزون، لانه كاينه واحد الحاجه سميتها ليبر اندروجيني سنترال اللي غنلقاوها مرونه في التحاليل، وكاين واحد الحاجه اللي هي خايبه سميتها ليبر اندروجيني بيريفيريك، معناته نلقى الهرمونات مقادين ولوفير مقاد وما فيه والو، وكمان كاين خلل هرموني مركز حدا الريسبتور. يعني بحال تقول حنا جوج هرمونات حتى تنوصل حدا الكرسي اللي غيجلس فيه ونبدل انا وياه الفيستا، نتحول الهرمون ذكري اكتيف ويمشي يعطيني لاكسيون واخا انا الانتاج ديالي نورمال. نعم، يعني سبحان الله، يعني كيف قلتي الانسان ما ياخذش الحاجه بالمساله الهينه. يعني ملي كنشوف واحد التساقط اللي هو ملاحظ او لا مشاكل على مستوى الشعر ما نقولوش لا، سي فري كنستثنيو ان السيده تكون كترضع او في مرحله مشاكل او لا حزن او غيرها او لا داك التوتر ديال كل يوم، واخا هو التوتر الان ما كاينش منا اللي ما كيتوتر شيء، حتى الولدات الصغار يقول لك راني طالع لي الدم راني موتر. دونك الا ملي كنستثنيو هاد المشاكل هادو خاص الانسان يمشي فعلا يدير التحاليل ديالو. الفحص لانه التقليبات ديال الشعر عن طريق طبيب امراض جلديه ما يسمى بلو ديرموسكوب ولا الميكروسكوب ديال الشعر كتخلينا نعرفوا من الشوفه شكون هو الشعر اللي مهيمن على الفروه الشعر، واش اللي في مرحله النمو ولا اللي في مرحله السقوط ولا الشعر ولا ديفيتاليزي، انه دوك الصغيورين صغيبات رقيقين. الزغبه نورمالمون خصنا نعرفوا ان كل جدير زغبه خارجين منه 3 4، الا ولا خارج منه وحده راه حنا في مرحله مرضيه. فوالا، يعني انا راه غيدي ينتحر كيف قلتي، كيبدا تيكثر انه التساقط ديالو كثير ومن بعد كتخوى. وفاش كنوصلوا لمرحله انه خوى يعني صلاع كومبليتمون، هنا كاين مفارقه بين الجنسين. عند الراجل كيكونوا لي غولف او البلايص القداميين او هاد البلايص المدورين القداميين والقنه كيف ما كنقولوا، وتيكون واحد الاتحاد. يعني لي غولف كيمشي حتى تيتلاصق مع القنه وكتمشي لنا البلاصه القداميه كامله. المراه المفارقه ديال الصلع الهرموني يجيني انه الحمد لله عمرها ما كتصلع في لالين القداميه، يعني ديما كيبقى عندها الخط القدامي. فين كتصلع في القنه او ما كنسميوها حنا بحال لو سابان، بحال الشجره ديال الصنوبر. دونك كتجي الوسط او الجدر ديالها الغليظ خاوي، هي ديك لاغي سونترال ولا البيوضيه الوسطانيه، والعريشات غاديين في الجناب. دونك كل ما ديك الشجره غرقات وكبرات كل ما الصلع راه وصل لمراحل متقدمه. وهنا كاين حتى تقسيم او لا واحد لا كلاسيفيكاسيون ديال الصلع الهرموني يجيني عند الرجل وعند المراه. كل ما وصلنا لي ستاد اللي هما افونسي 3 و 4 معناته راه انا بعدت على انني نرجع كي كنت. دونك كل ما داويت في مراحل اوليه كل ما تهنيت من المشكل ورجعت شعري بالكثافه الاولى ديالو. لانه الخايب في هذا المرض هو المفهوم اللي كيفهموا المريض. كيقول لك انا هذا الشيء كويرات يجيني هرموني علاش غنداويه، الا ما داويتيش بكري غتصلع بكري. دونك انا كنقول لي باسون اون جينيرال قد ما بغيتي تبقى بشعرك وانت باقي صغير تيطلع لك الدم وبغيتيه يطيح، بقى مورك على ديك البوطونه ديال بوز هو لو تريتمون اللي كنعطيو حتى كتوصل للعمر اللي يجي معك الصلوعيه. ممتاز، زوينه هذه المساله ديال ان فعلا ان كاين ماشي علاج قدر ما هو توقيف او لما كنزربوش بان الانسان يصلع دغيا او لا يخوالو الشعر بشكل كبير.